مقطع اليوم راح نسوي أكثر من تجربة وراح نشبع فضولكم مرة. ما ودي صراحة إني أنا أحرق عليكم، فلا تنسون اللايك والاشتراك يا حلوين وصلوا على النبي وليتس جو. قبل لا نبدأ، ترى الحلو هذا الهودي الممتاز حرفيا بدون مبالغة باقي يمكن آخر 10% من الكمية وراح ينتهي تماما وراح يرجع. فأول لينك في الوصف الحقوا عليه، ترى الشتاء ما بقى له شيء، خامته جدا حلوة للشتاء وبرضه للصيف، ويلمع مع هذا زي ما تشوفون. يعني ما أدري هو يبان الحين ولا لا، بس إنه شوي كذا. والآن نبدأ مع المقطع. كوب الموية كم فيه قطرة موية؟ هذا هو السؤال اللي أتوقع ما حد فكر فيه، بس إنه برضو جاك فضول الحين تبي تعرف كم فيه. طبعا الفكرة هذه أخذتها من أسامة مروة، الله يسعدك يا حبيبنا. والحسبة اللي راح تصير هنا راح نصير نحسبها برضو على الواحد لتر الكبيرة ذيك. فخلنا نبدأ الآن. في قطرة طاحت منها نقدر نحسبها الحين، يا ساتر. بسم الله نبدأ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اللزاق هذا اللي قدامكم من شكله تحس انه كثير يكفيك وما يخلص عليك، وبنفس الوقت في مرات يخلص عليك فجأة. كم طول هذا التيب؟ فاليوم راح نحسب كم سنتي. حتى هذه، ها شوف هذه هنا معاي، أبحسب كم بالضبط. فلتس جو. استاذ مصور، لا انت بس امسك هذا كذا من عندك. حلو. أقلام الرصاص بشكل عام، احنا ندري ان راس القلم مع الوقت يبدأ يخرب، فلازم تجيب البراية وتبدأ تبري القلم. كم لفة عشان يخلص القلم كامل عليك ويصير ما يمديك انك تبريه ابدا مرة ثانية؟ هذا هو السؤال اليوم. اسئلة حرفيا ما حد يفكر فيها، بس اول ما تسمع عنها يجيك فضول. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. هذه اول لفة. 2 3 4 5 7 9 10 20. إلى الآن الكمية اللي هنا زي ما تشوفون قدامكم هذه 20 لفة إلى الآن. حجم القلم صار شوي أصغر. كأنك تعبت. شوي تعبت، مو مرة، شوي. من قال إني مرة تعبت؟ 21 22. الشموع اللي تجيك فيها ريحة وشكلها حلو كذا، ريحتها حلوة، دائما يجيني فضول انه كم تجلس، لانها تطول مرة تطول بالعادة. يعني انا عندي الشمعة الواحدة بالراحة عندي شهر كامل تكفيني حرفيا. لو خليناها شغالة بشكل متواصل كم من المدة من الزمن عشان تخلص؟ هذول اللي هنا زينة، ابى اشوف كم يبينهم وقت عشان يخلصون. برضو التجربة الاساسية اللي عندنا هي هذه، كم راح ياخذ مننا ساعة عشان نقدر نخلصها كاملة والشمعة تخلص بشكل كامل. الحين الساعة 6. بسم الله. بسم الله. نولع بهذه بعد، ونولع بهذه بعد. 20 21 22 23 24 25 6 37. كل واحد من اللي فيه 10 قطرات تقريبا. الموضوع فيه ماث، بس فيه برضو شوي يدوخ تحس. يعني 40 41 42 43 44 45 73 74. وانا بروح بعيد، وبالتوفيق شباب حطوا اللايك والاشتراك وامسك يدك كويس. ها بنشوف الى الان. ها وات، شد معي. ها بس وات، والله معلومة صادمة، اقسم بالله اني ما استهبل وما بالغ انها معلومة صادمة بالنسبة لي. انا توقعت اني انا بوصل هناك. نزل في الارض. يا ساتر، بس كذا 300 سنتي. خلاص فكر كيف مش معي برضه. اوكي كم قلنا؟ النهاية 10 متر و80 سنتي. الرقم تحسه كبير بس المنظر تحسه قليل. ما ادري شلون، غريب الموضوع والله. وتالله اني بدأت تجربة اني تفاجأت. 272 تونا هنا. 272 قطرة. أكيد في كل بيت إلا وعندهم السبراي حق الجو اللي يجيك ويلطف ريحة الغرف. لو ضغطنا عليه ضغطة واحدة كم راح يجلس وقت من الزمن عشان يخلص؟ القصر آخر فترة فيه كثير يعني عمل فيه وصيانة وكذا، فريحته ماش. فعشان لا يكون برضو إهدار للنعمة راح نحسب كم المدة عشان يخلص 300 ملي حق السبراي. بنبدأ الحين، ولكن قبلها خلينا نجهز الوقت حق الايفون. 3 2 1. يا ويلي والله هو يضخ بقوة مرة. اوكي نشوف الحين 300 ملي هذه كم يبي لها تقريبا وقت. الحين كملنا بس 10 ثواني ودايم قاعد احس انه بارد مرة الحين. اوكي كتمة. والله ما ادري متى برجع لكم. انا الصراحة يمكن ارجع لكم بكرة، يمكن بعده، وانا خايف الصدق من القماش لا تشب النار فيه. عشان كذا
السلامة ثم السلامة ثم السلامة أولا. عشان كذا ما علينا من المحتوى، أهم شيء نركز على اللي في النص هذا، نشوف الشمعة هذه كم يبي لها وقت. أتوقع الشمعة دي موجودة في بيوت كثيرة، فاليوم راح أشبع فضولك ونشوف كم يبي لها ساعة عشان تخلص برب حرفيا. السلام عليكم. سبعمية ثلاثة وخمسين، 754، 790، 40 لفة إلى الآن، 40 لفة، وهذا هو اللي جاء من قلم الرصاص. لسه قدامنا أتوقع راح نصك 150 إن ما خاب ظني. فبسم الله. لفة، وبديت أحس إن الشفرة اللي هي يعني موجودة جوا البراية بديت أحس إنها قاعدة تهنق شوي، ما أدري ليش. 60، 62، 63، 66، 72، 75، 70 يدي. 1341، 42، 43، 44، 45، 46، 47، 48، 1380. المقطع بديت أندم عليه يا شباب، أحس بدي أقفل. أشوفكم على خير، في أمان الله، السلام عليكم. وسبعين، 80 لفة يا ساتر، 80 لفة، وهذا هو حجم القلم الحين صاير صغير شوي. 81، 91، 98، 100 لفة. يا يدي يا ساتر، يدي لازم أرفع الكم عشان لا أعدم الدنيا. حرفيا ترى يعني وصلنا مع الرؤية على فكرة. 2029 تحسبون استهبل. 2030 الرؤية. 2031، 32، 33، 34، 35، 36. عجل يا مصور معاي، عجل. ايوه اسرع. بسم الله عليك، نطيح. بسم الله. اوكي، 35 ثانية الى الان صامل. والله صامل والله. اوكي صامل. صايب ما ودي يرد وكتمه. 1 minute بالضبط. اصبر دقيقة يا مصور، تعال. حبيبي هذا بفلوسي والله، حل امه في غرفتي. خلاص بس والله كتمت الدنيا انا. يا ابوي هذا الحين صامل. دقيقة ونص. دقيقة و50 ثانية بالضبط. خلص. شوف ما في أي شيء. أوكي سبراي اللي يكون كذا حجمه. قصر. حاولوا انكم ما تفلونها كثير وانتم تطبخون، لان ترى بيخلص عليكم بخلال تقريبا دقيقتين. اوكي والله انا توقعت المده اقل. صدق كذا احس اني اشبعت فضولي مره. باقي لنا الكميه القليله هذه مره، بحاول اشوف كيف اقدر اني اجيبها. اوكي حلو 81، 82، 83، 84، 85، 2100، 2119. بقينا الكمية القليلة هذه مرة. حلو. فوش بنسوي الحين؟ بنحطها هنا عشان نقدر اننا ناخذها بالحسبة. هذه خلاص. نجي عند هذه الكمية القليلة مرة، هذه 44، 45، 46، 47، 48، 49، 50، 2155، 60. هذه فيها تقريبا 4 لا تقريبا 2. هذه اللي هنا حسبتها. 2162 قطرة في قارورة الموية اللي فيها 200 ملي الصغيرة اللي ذبيتها قبل شوي. لما نضرب 2162 ضرب 5 راح يطلع لنا كم قطرة موية موجودة في قارورة 1 لتر الكبيرة. 10810 قطرة موية موجودة في قارورة 1 لتر الكبيرة. حس تحدي كذا الصدق، أحس كذا أشبع فيني فضول.
بديت يا جماعة الخير. الحين كملت 10 ساعات حرفيا، 10 ساعات زي ما تشوفون. خلاص تقريبا بتخلص. حلو، طفيت هذه بالغلط. المهم الكام حرفيا ما تحملت، المساحة فيها صارت فل، البطاريات كلها خلصت، عشان كذا اضطريت اني احطها عندي بالغرفة الشمعة واصور لكم كل شوي وشوي. واخيرا وليس اخرا كملت هنا 26 ساعة عشان تخلص بشكل متواصل. ما توقعت صراحة هذه المدة والله. 100 لفة الان وصلنا. 101 4 8 10 120 لفة يا اخي. وش ذا؟ اقسم بالله كنا ركان. والله كنا ركان. زد. واحد 140 لفة. واو كش ذا؟ أنا ما أدري كيف راح ألف الحين. 50 150 لفة. 150 160 لفة. هذا شكله حرفيا صاير مرة خلاص نون ومرة. 194 خشينا في الحديدة. 100 ما في 100 خلاص. 194 لفة عشان نخلي قلم الرصاص يوصل لأقصى حد عنده حرفيا. طبعا هذه الكمية اللي جت من قلم الرصاص كامل لازم تشوفون. أصابع أتوقع واضح الأكشن اللي صار فيها، يعني ما يحتاج نشرح لكم. إذا عجبكم المقطع يا جماعة الخير، إذا ودكم نسوي تجارب زيادة اكتبوا لي في الكومنتات وش ودكم نسوي، واللايك والاشتراك وصلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد، والسلام عليكم.